طلب منك في تصريح يعني بخصوص شخص إرهابي، قال لك اطلع على شاشات التلفزة واعلن انه هذا الشخص يعني قتل. انت رفضت هذا الشيء؟ لا هو لم يطلب هذا، ولكن يعني هذا أسس إلى كراهية بيني وبينه. حقيقة أنا كنت متمسك ومتمسك، وأقالني 19 مرة خلال 6 أشهر. ايضا في يعني سبب إقالة ايضا سمعناه بين السيد عادل عبد المهدي هذا صحيح. تحدثنا عن هذا الموضوع. لا، هذا مو هو السبب. كان السبب مستشار الإعلامي. من مستشار الإعلامي؟ ضخم الأمور. السيد ياسين مجيد كان في وقتها ضخم الأمور كثيرا. ما ردنا ندخل في قضية غير القضية الجنائية. أنا متمسك أن يكون القاضي هو الحكم والفيصل في هذه القضية، وأن نلقي القبض على الجنات بعد أن عينوني أنا مشرف على العملية، وألقيت القبض على 5 بمساعدة إحدى دوائر وزارة الداخلية من المهنيين والمحترفين. هاي في أي قصة؟ في قصة الزوية. مصرف الزوية اللي بال مصرف الزوية كقاعدة. وجلبناهم إلى العدالة، وأنا أخبرت وسائل الإعلام أن يحضروا المحاكمة علنية لكي تكون شفافة. وقابلت هؤلاء ال5 وقلت لهم: إذا كانت هناك أحد من السياسيين يدعمكم فعليكم الآن القول، لأن عقوبتكم الإعدام حتى يفزع لكم على الأقل ويخففوا الحكم. كانت النتيجة نهائيا عوقبوا بالإعدام ونفذ حكم الإعدام، وكان الموضوع جنائي بحت بعيد عن الدكتور عادل عبد المهدي ببعد السماء عن الأرض. الرجل لم لم تكن هناك أي إشارة باتجاه الأستاذ الدكتور عادل، ولهذا يعني بعض الأطراف أرادت أن تضع يعني تحشر اسم الدكتور عادل في القضية. هذا ظلم. يعني أنا قلت: انتظروا القضاء، والقضاء عندما يقول كلمته أنا سأقول الكلمة بعد القضاء. لا يمكن أن يتحدث أحد قبل القضاء. شنو كانت كلمتك بعد القضاء؟ بعد القضاء أنا ظهرت بمؤتمر صحفي وقلت أن القضاء جرم هؤلاء، وهؤلاء هم مجرمين، وها قضية جنائية وليست لها علاقة بأي قضية سياسية. طيب، هذه الصورة الأولى وبين توضيحها لليوم حقيقة الخلاف بينك وبين السيد المالكي.